بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السول في الأول وكيما زيغ المرة أنت مليان فلان أوك والشعب الجزائر إلى كل أحرار في الداخل والخارج. معاكم الناشط الحقوقي عمرو رضا المواطن الجزائري الحر من البريد المركزي. اليوم خرجنا لأقول لهذه العصابة راهو الحق الموصل العظم، راهو الحق الموصل العظم. راني خرجت في الشارع عليك يا العصابة باش نصدم. نحب بلادي ونعزها ونكرمها ونحميها ونضحي عليها بصدقي وحبي، ما نتخلاش عليها، وبالسلمية تاعي كاع نحافظوا عليها. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. سمعوا يا العصابة، شوفوا، إنما قوم لغير الله لن نركع، لابد من تحرير الجزائر من العصابة. يا العصابة المجرمة، بركات بركات من حكم العصابات، بركات من حكم الجنرالات، بركات من السراقين، بركات من الحكارين. صوت الشعب يناديكم، صوت الشهداء يناديكم من القبور، من القبور. تلبوا النداء. هذا الشعب، الشعب الجزائري ما يموتش، الشعب الجزائري حر. بركات بركات من حكم العصابات، بركات من حكم الجنرالات، من حكم السراقين. هاوليك cinquième mandat ما كاش، ال clan de وجدة ما كاش، حكم العسكر ما كاش. لا وجدة لا DRS، الجزائر هي الاساس. لا وجدة لا DRS، الشعب هو الاساس. هاي ليك الله، شد جي المستقبل، هاي ليك جي المستقبل. قول لك شكون تحيا الجزائر، هو اللي غادي يبنيها، هذا هو اللي غادي يبنيها. هاد الشاب Les Algériens, les Algériens. ما شاء الله، الله يبارك. هاو الجيل المستقبل معكم الناشط حقوقي رضا، ربي يحفظو. Ça c'est la nouvelle génération. Bah, mon message il soit adressé pour la France, pour tout l'État français. Nous, l'Algérie, c'est un peuple indépendant et libre. Vive l'Algérie. Oui. تحيا الجزائر. Oui. تحيا الجزائر.